عندما كانت الديدان تعيش في ملابس الأوروبيين. في العصور الوسطى وما قبلها كانت هناك مشكلة صحية واجتماعية شائعة جدا بين سكان دول أوروبا، فقد كانت الديدان تعيش في ملابسهم، فلم تكن ممارسات النظافة الشخصية كما هي عليه اليوم. كان الاستحمام نادرا، ولم تكن هناك غسالات ملابس، وكانت الملابس تغسل بشكل متقطع جدا، والظروف الصحية العامة كانت سيئة، مما ساهم في انتشار الحشرات والطفيليات، وقد مات الكثيرون بسبب عدم النظافة الشخصية. كما كانت الملابس تصنع من مواد طبيعية مثل الصوف والكتان، وهي بيئة مثالية لتكاثر الحشرات والطفيليات. وكانت أيضا المنازل باردة، مما دفع الناس إلى ارتداء العديد من الطبقات من الملابس، مما زاد من فرص انتشار الحشرات. كان وجود الديدان في الملابس يؤثر أيضا على الحياة الاجتماعية، فقد كانت تعتبر علامة على الفقر وقلة النظافة، مما كان يؤدي إلى التمييز الاجتماعي. يتحدث أمبرتو إيكو في روايته الأخيرة مقبرة بيراج أنه في القرن ال17 كانت هنالك العديد من الحيوانات في الشارع دون حصرها في مكان مخصص لها، فضلات الحيوانات والبشر هنا وهناك دون أن يقوم أحد بإزالتها، بل كانوا يخصصون خنازير تقوم بأكل هذه الفضلات وما تبقى منها، ثم تقوم الأمطار بإزالتها. وكان لدى أوروبا فضلات تكفي لصناعة جدار عازل بين الدول. في تاريخ العصور الوسطى كانت الكنيسة تحرم استعمال الماء إلا في المناسبات، بمعنى أنهم كانوا يستحمون مرتين في السنة. حتى الملوك كان الخدم يشمئزون من رائحتهم، فما بالك بالخدم؟ وقد جاءت حكمة تحريم الماء على أساس أن استعماله بكثرة قد يسبب هشاشة في العظام. ويقال أنه عندما كان الهنود الحمر يقابلون ملك قادم من أوروبا كانوا يضعون الورود على أنوفهم من شدة الرائحة البشعة. الروس أنفسهم وصفهم الرحالة أحمد بن فضلان أنهم أقذر خلق الله، لا يستنجون من بول ولا غائط. وكان القيصر الروسي بيتر يتبول على حائط القصر في حضور الناس. والملكة إيزابيلا الأولى التي قتلت المسلمين في الأندلس لم تستحم في حياتها إلا مرتين، وقامت بتدمير الحمامات الأندلسية. أما الملك فيليب الثاني الأسباني منع الاستحمام مطلقا في بلاده، وابنته إيزابيلا الثانية أقسمت ألا تقوم بتغيير ملابسها الداخلية حتى الانتهاء من حصار إحدى المدن، والذي استمر 3 سنوات، وماتت بسبب ذلك. هذا عن الملوك، ناهيك عن العامة. هذه العطور الفرنسية التي اشتهرت بها باريس تم اختراعها حتى تطغى على الرائحة النتنة، وبسبب هذه القذارة كانت تتفشى فيهم الأمراض، وكان يأتي الطاعون فيحصد نصفهم أو ثلثهم كل فترة، حيث كانت أكبر المدن الأوروبية كباريس ولندن مثلاً يصل تعداد سكانها 30 أو 40 ألفاً بأقصى التقديرات، بينما كانت المدن الإسلامية تتعدى حاجز 1,000,000. يتحدث المؤرخ الفرنسي جيلبرت سينوي عن فضل المسلمين على أوروبا قائلاً أن المسلمين في فترة الدولة العثمانية كان لهم فضل واسع جداً في حث الناس والأوروبيين على النظافة الشخصية، حيث تعلموا الاستحمام بشكل دائم، وأيضاً أدخلوا لهم الصابون والمعطرات المستخلصة من الأعشاب. وفكرة تغيير الملابس وغسلها من حين لحين، ومع تطور المجتمعات وتقدم الطب بدأت الأمور تتغير. إذا أعجبتكم الحلقة لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب، ومشاركتنا آراءكم في التعليقات.